السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف كتشوفوا معايا هاد الدار هادي الى السقوط. شوف الشق قداش اللي كاين في الحائط، شوف قداش يعني الدار كتبان من الداخل. وهاد السلطات يعني ما جاوش باش يحيدوها ولا يديروا عليها grillage ولا شي حاجه، ما كاين والو. عيطنا لشوف تيفي، عيطنا لكلشي، جاو صوروا المسائل ديالهم، لاحوها في les pages ديال الاذاعات الالكترونيه، على الله وعسى توصل للسلطات المعنية بالامر. شو الدار تبارك الله طويله، يعني تقدر تطيح في اي لحظه. شوف الشق ما بعداش على الدار حداها، بعداش عليها. شوف الشق تا هو من هذا دليل على انها محركة من بلاصه، يعني يقدر تطيح في اي لحظه، تقدر تطيح. الله يحفظ ما يكون حتى واحد دايز وما طيح حتى شي واحد. هذا كنتمناو، يعني بغات طيح الدار غطيح، ما يطيح حتى شي واحد وما تجرش الديور اللي حداها. هادشي مناش كنخافو حنايا، حنا الساكنين اللي بجوار ديال هاد الدار، خايفين غير طيح على شي واحد، طيح على شي واحد اولا تجر الديور اللي حداها. نتمناو من السلطات انها تاخذ امور صور صحيح. تاخذ امور جدية وتجي تحيد هاد الدار قبل ما تبقى شي كارثه. شوف الدار كلها مشقوقه من الفوق حتى لتحت، يعني جات شوكيه الدار، شوكيه. يعني الدار شوكيه تكون ديما تكون صعيبه، تكون ديما الى السقوط، ديما تقدر تطيح في اي وقت. الله يحفظ وصافي، الله يحفظ. نتمنى ما تطيح على حتى شي واحد من المارة او من الناس اللي بالجوار ديالها. كاين باش اللي بغى يدوز يبعد. كيف كتشوفوا يعني الدراري كي لقاوها كيحطوها، سلال، دفات الباب، barrière، اللي لقاوها كيحبسوا بها، كيديروا barrière على ديك الدار باش يبعدوا منها، باش حتى واحد ما يتأذى. شوف غير الدراري ولا الدرب، الله يجازيهم بخير، ملي مساكن مكلفين، يعني مريسكين براسهم تا هما باش حتى واحد اخر ما يتأذى. الله يحفظ وصافي. نطلبوا من الله ان ملي طاحت ما طيح حتى شي واحد يا ربي. كيف نلاحظوا هنايا، يعني بعد مرور شي 3 ايام من 4 ايام باقي نفس الشيء، مع العلم ان الشق زاد وسع. غنشوف الضو هنايا ديال الدار، الضو كيبان ديال الدار السفليه اللي ساكن فيها واحد الاخ وخوه، واحد الدري وخوه ساكنين تما. يعني الضو كيبان والله يحفظ. ما جاو داروا والو السلطات، يعني ما داروا والو، باقا كما هي. حتى ال barrière ما جابوش، حتى ال barrière اللي خصهم يدوروه ما جابوش، يعني باقي ال barrière يصايبو الدراري هو اللي كاين. يعني الساكنة مخلوعين، يعني الناس مخلوعين، كيقولوا اليوم طيح غدا طيح. يعني كل نهار كنعيشو على وقع انها طيح اليوم غدا، اليوم غدا. الله يحفظ وصافي. عندي الناس كيدوزو من حداها، risque بزاف، risque بزاف، يعني تقدر في اي لحظة تفاجئك تطيح. الله يحفظ، الله يحفظ. نتمنى من الله ما طيح حتى شي واحد، هذا هو الامل ديالنا. خبرتني بالليل الانسان يكون ناعس بالليل تطيح هي وتولي جارة مع الديور اللي حداها، الانسان ناعس ما يحس بوالو. الله يحفظ وصافي. هنايا لحظة انهيار، لحظة انهيار داك الشق الأول اللي كنا دوينا عليه في الفيديوهات قبل. شوف حفظ الله ما كان حتى واحد دايز. يعني هنا ملي داروا الفيديوهات جابوا السلطات، جابوا des barrières، جابوا des barrières دوروهم، هما كيف تشوفوا فيهم. يعني هنا سقوط هاد الجزء، حفظ الله ما كان دايز حتى شي واحد، الحمد لله ما دايز حتى شي دري صغير ولا شي حاجة، اللهم لك الحمد ما دايز حتى شي واحد. هذا هو الربح، ان ما دايز حتى شي واحد، ما طاح حتى شي واحد. تقدر طيح هاد الدار، تقدر طيح في اي وقت، تقدر طيح في اي وقت. الله يحفظ صافي. مادام طاح هاد الشق هذا يعني يقدر طيح في اي وقت. دابا الساكنة كلها كتسنى، كلشي خارج من ديورهم، الجيران كلشي، حنا براسنا خارجين اللي حنا ساكنين في الجوار ديالها. الله يحفظ. شوف من جهة أخرى، شوف البيت، كيف طاحت. مع العلم انهم جاو شافوها وجاو في شوف تيفي وجاو كلشي جا، جاو الناس كاملين، جاو الصحافه، جاو كلشي، علموهم باش يجيو يحيدوها، ما حيدوهاش خلاوها. الله اكبر، الله اكبر. الحمد لله ما كاين حتى واحد، الحمد لله ما كاين حتى واحد. الناس خارجين بحوايجهم ساكن، الناس خارجين بحوايجهم، الحمد لله ما كاين حتى واحد. هاد السلطات هادو الله يهديهم، الله يهديهم. ديور بداو يطيحوا لنا، ما جاوش ريبوها، خلاوها كبشط على الناس. الله يهديهم، الله يهديهم، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. شوفوا شوفوا الخبره فين واصله، حتى الدرب لجهه اخرى، الدرب لجهه اخرى، يعني غيكونوا الديور كاملين اللي في الجوار ديالها مهدين. الله يحفظ، الله يحفظ. ما كيبان والو بهاد الغبره. الله يهدي ما خلق. ما كيبان والو. شوفوا من هنا شو جا، شو الدرب، شو الدرب كله، الدوره كامله، الدوره كامله وغبره، 16 من غبره. الدور كاملين، شوف الناس كاملين هربانين. هادشي كاع مهدد بالسقوط لان هي جات في الدوره ما جات حتى واحد، حتى واحد ما جا في السلطات. الناس كاع معلومين، الناس كاع خايفين هربانين. شوف الدار اللي طاحت هذه حتى هي مسدوده الى السقوط من الناس باش يجيو يريبوها، ما عرفتش علاش ما كيجيوش يريبوا هادشي، خليو الناس هنايا في خطر. الله يحفظ وصافي. الحمد لله بعدا ما كاين حتى شي ضحايا، الحمد لله، الحمد لله كاين حتى شي ضحايا. بنادم. يعني طاحت كامله ما بقى فيها والو. دابا ولاو خايفين من الديور اللي في الجوار، هما اللي ولاو خايفين يطيحوا تما. الديور اللي في الجوار ديالها هما اللي ولاو خايفين يطيحوا، لان الديور تقبوا من ليه اللي حداها تقبات حتى هي. الله يحفظ. الحمد لله بعدا ما كاين لا ضحايا لا والو، الحمد لله ما كاين لا ضحايا لا والو. هذا هو الربح الكبير ان ما كاين لا ضحايا لا والو، هذا هو الربح الكبير ان ما كاين حتى شي واحد ضحايا، اللهم لك الحمد. غير دابا الدار اللي في الجوار ديالها انها خوات حتى هي طاحت السقف، طاحت ديالها. الله يحفظ حتى هي ما تجرتش.